نتاعكم. وتحضيرات طيبة في ظروف طيبه، عملنا برشا ماتشات amicaux، الحمد لله عملنا نتائج ايجابيه. ان شاء الله هذا السبت contre بنزرت ان شاء الله نبداو بداية ايجابية زاده، وان شاء الله ربي معنا ونفرحوا جمهورنا ونبداو ان شاء الله مرتاحين خير ان شاء الله. فما concurrence صحيح، فما بين الاربع حراس، وفما entraîneur gardien، فما معناها سي خالد وسي عادل وفما سي نبيل، واللي يشوف اللي معناها حاضر ان شاء الله باش يلعب ماتش بنزرت واللي باش يعاون الجمعية ذاك باش يلعب.